بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. يا أهلا بكم يا شباب. الفيديو الحالي ده حضرتك أنا هشرح فيه إزاي أمشي داخل قناة عاطف سوفت. حضرتك أنا أولا عندي شعار القناة عبارة عن إيه؟ مشاريع برمجية كاملة. بمعنى حضرتك يعني هنا أي مشروع هنا بفضل الله عز وجل لازم يكون معاك من أول الصفر يا شباب لحد ايه معاك الاحتراف لحد النهايه. تمام، بحيث في الاخر يكون عندي ايه منتج كامل متكامل مجرب من ارض الواقع يا شباب، اقدر انا كديفلوبر بعد كده اتربح منه. طيب حاضرك ان هو عشان بس افهم معاك ازاي امشي داخل القناه. اولا حاضرك ان هو احنا ايه مع بعض عملنا دوره كده عندي شرح لارافيل 9. تمام، الدوره دي حضرتك ايه متواضعه جدا، لكن انا هنا ركزت فيها على ايه حضرتك؟ ركزت فيها على المفاهيم الرئيسيه اللي عندك داخل لارافيل، بحيث انا لاحقا مثلا هشوف دوره اخرى عندي لارافيل 10 11 12. تمام، اي مكان لاحقا انا بالفعل خلاص فهمت يعني ايه لارافيل وفهمت الحجر الرئيسي بتاعي. تمام، داخل اللارافيل بعد كده اقدر انتقل معاك الى فيرجن اخرى، ما عنديش اي مشكله. يبقى انا كده ايه فهمت يعني ايه كلمه لارافيل. طيب ثم هنا انتقلت مع حضرتك الى ايه هنا عندي عملنا مع بعض الدوره كامله متكامله: اداره المبيعات والمخازن والمشتريات وخط الانتاج والموظفين والحسابات والقيود المحاسبيه. نظام يا شباب من الصفر لحد النهايه وانتهى تماما. كان حضرتك بالشكل كده يا شباب. تمام، حضرتك عندي هو كان النظام عباره عن موديولات وانتهى بشكل كامل، وبعد كده حضرتك عملنا منه فيرجن اخرى بالشكل الحالي كداشبورد مقسمه لعده موديولات. طيب بعد كده يا باشمهندس عملت مع حضرتك انتقلت معاك عملت معاك كورس اخر: اداره الموارد البشريه الموظفين والربط مع اجهزه البصمه. طبعا حضرتك ده ايه اتش ار على واسع على اكبر يعني. الفرق ما بين الاتش ار اللي عندك هنا هو واللي داخل المبيعات والمخازن، هنا عندك موديول اسمه البصمه والمنح والتسويات يا شباب. وكمان لاحقا هنا اقدر اعمل ايه ربط النظام ده هو مع النظام المالي اللي عندي في المبيعات والمخازن، واشتغل اما بالاتش ار اللي عندي هنا اهو او اللي داخل المبيعات والمخازن حسب الضبط العام بتاعي. وده كان الشكل يا شباب اللي عندي الخاصه عندي بالاتش ار المنتهي. تمام. طيب يا باشمهندس حضرتك الكورس اللي عندك هنا هو الخاص عندك بالمبيعات والمخازن يقدر عندك 400 ساعه، والكورس اللي عندك هنا هو الاتش ار يقدر عندك ب 108 ساعه. طيب ثم بعد كده انا انتقلت مع حضرتك ايه عملنا مع بعض يا شباب كملنا على المبيعات والمخازن والمشتريات وخط الانتاج والموظفين والقيود يا شباب، وحولناه بالداشبورد الشكل الحالي يا شباب. تمام، بالشكل الحالي. وقلنا هنبدأ مع بعض في عمل ايه يا شباب؟ هنا عمل اضافة انظمة اخرى على الداشبورد الحالية، يكون عندي مالتي اي ار بي في داشبورد واحدة. احنا خدنا مع بعض المبيعات والمخازن والمشتريات وخط الانتاج والقيود المحاسبية يا شباب الموظفين داخل الداشبورد دي، وهبدأ دلوقتي مع حضرتك اعمل ايه؟ تمام، اضيف معاك انظمة اخرى موجودة عليه زي مثلا العيادات الخارجية، معمل التحاليل، مركز الأشعة، الميديك الخاص بالمرضى، مثلا إدارة المستشفى، تمام، الشحن والبريد، بنك الدم، الصيدليات، وهكذا. يبقى أنا بعد كده كل ما أعمل مع حضرتك دورة أخرى تمام ونظام كان متكامل أعمل له حقن عندي داخل الداشبورد الرئيسية، وأعمل له عندي ربط يا شباب مع النظام المالي، وكله في الآخر يصب عندي في شجرة محاسبية واحدة فقط. تمام، يبقى أنا كده بعد كده عندي إيه نظام اي ار بي عندي، وعندي نظام شركات واشتراكات، وكل شركة عندي هتحدد ايه الأنظمة المتاحة ليها يا شباب وتشتغل عليها. طيب فحضرتك دي الخطة الحالية اللي عندي ان انا ايه هكمل معاك على اللي احنا ايه خلصنا عليه ال 400 ساعة وال 107 ساعة اللي عندك في الموارد البشرية يا شباب، وايه اضيف معاك أنظمة أخرى. طيب برضو حضرتك هنا هو على التوازي تمام مستقبلا ان شاء الله تعالى باذن الله، هنا اي فيرجن من لارافيل تنزل عندك تمام لازم هيكون عندك في مشروع احترافي هيتم بيها. بمعنى الفتره الحاليه مثلا عندي حاليا لارافيل 11 تمام، حاليا بيتم الاعداد لعمل مشروع احترافي على لارافيل
عندي لارافيل فيرجن 11. تمام. لكن لازم يكون من الصفر يا شباب للنهايه، ويكون مشروع خدمي يعني من ارض الواقع، مش مجرد عندي ايه مثلا تدريب وبس يعني، لا لازم يكون مشروع خدمي. تمام، فكره تنفذ كامله. وبرضو عندك على التوازي يا شباب، طبعا لازم ايه مع بعض هنستمر على احنا ايه وصلنا ليه في اضافه انظمه اخرى على الاي ار بي الحالي. يعني حضرتك هنا هو دلوقتي هيكون عندك ايه عندك على التوازي هنا الاستمرار في اضافه انظمه اخرى على الداشبورد الحاليه يا شباب. تمام. وبعد كده كمان على التوازي هيكون عندك ايه كورس بينزل معاك مشروع احترافي خاص عندك بكل فيرجن تنزل لك هنا على القناه للارافيل مثلا 11 12 وهكذا، يعني مستقبلا ان شاء الله تعالى باذن الله، سواء اللي هيعمل الشرح ده هو انا يا شباب او حد تاني معايا على القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.